الشركة المسؤولة عن تسويق هذا اللاعب تؤكد الزمالك دخل خط مفاوضات مع اللاعب. محمد سلطان مدير الشركة المسؤولة عن تسويق اللاعب المغربي رضا سليم لاعب فريق الجيش الملكي المغربي تحدث عن آخر تطورات الموقف بالنسبة لهذا اللاعب، حيث أكد أن نادي الجيش الملكي المغربي كلفهم بتسويق اللاعب في مصر، وبالفعل هم كشركة كانت البداية بالنسبة لهم من حوالي 17 يوم. وأكد أنهم كشركة ليس لهم علاقة باللاعب، وأنهم مفوضين من قبل نادي الجيش الملكي المغربي لتسويق اللاعب في مصر. وأكد أن اللاعب رضا سليم بيمتلك حاليا 3 عروض من الدوري المصري، من ضمنهم نادي الزمالك والذي دخل على الخط لضم اللاعب في الفترة الأخيرة. وأشار إلى أنهم الآن في مرحلة التفاوض مع 3 أندية مصرية لحسم مصير اللاعب في الفترة القادمة. وأكد الرجل أيضا أن نادي الوحدة الإماراتي بيرغب في ضم اللاعب، إلى أن رغبة اللاعب الأولى هي اللعب في الدوري المصري. رضا سليم بيلعب في مركز الجناح، ويعد من أبرز لاعبي نادي الجيش الملكي والدوري المغربي في الموسم المنقضي، حيث ساهم اللاعب ب 27 هدف خلال 39 مباراة. وسجل رضا سليم 13 هدف للجيش المغربي وصنع 14 هدف ليساهم في حصول فريقه على بطولة الدوري الموسم الماضي.